كتحيري شنو توجدي ال goûter؟ اليوم جبت ليك une recette ديال les crêpes كتجي لذيذه، خفيفة وبنينه، وبالاخص لا رافقتيها مع صوص ديال الحامض اللي غادي نوريك. تبعي معايا طريقه التحضير. كناخذوا الخلاط اللي كنديروا فيه بيضة اللي تكون على حرارة المطبخ، كنضيفوا ليها معلقه كبيرة ونص ديال السكر سنيده، ومعلقة ونص كبيرة ديال الزيت، زيت المائدة بطبيعة الحال، وكاس ديال الحليب، كاس ونص ديال الحليب. من بعد كنخلطوا الكل مزيان حتى كنحصلوا على هذا القوام. وكنضيفوا كاس ديال الدقيق وكنعاودوا نخلطوا الكل حتى ينسجم مع بعضياته. من بعد تناخذوا مقلة اللي تندهنوها بشوية ديال الزبدة، وكنبداو نحطوا هذاك الخليط ديال les crêpes فيها. كنديروا الزبدة باش هكا ما تلصقش معاكم ملي تكونوا كديروه. راه وصفه كتجي رائعة وناجحة وكيجيو خفاف ولذاذ. طريقه تقريبا بحال طريقه ديال البغرير، غير هي دهنوا ضروري المقله بالزبده باش هكا ما يلصقش الكريب ملي تكونوا كطيبوا فيه. une fois كتبدا تبان لينا بدات كدير دوك الفقاعات، صافي كنعاودو نقلبوها على الوجه الثاني. بالنسبة للمقله نتوما تقدروا ديروا الحجم اللي بغيتو، انا هنا درتهم شي شوية صغار، كيجيو حتى في المنظر زوين. بالنسبة للناس اللي كيبغيو يديروا الكريب كبار يقدروا يديروهم. donc كنستمر على هاد الطريقة كيف ما كتشوفوا معايا حتى كنحسوا بها طابت من الوجه الثاني. ما خص تخليوهاش عاوتاني تحمر بزاف وتحرق. مرة مرة كنقلبوا نشوفوا واش طابت ولا ما طابتش. une fois كيبان لكم باللي ولا اللون ديالها بحال هكا، عرفوها راها طابت، اللون تيولي doré، راه ما كتكونش كلها ملونة. انا كنستمر على هاد الطريقة كيف ما شفتوا معايا. ديما المقله تكون مدهونه بالزبده، هو اهم شيء باش ما يتلصقش معاكم وتجيكم حتى في المنظر ديالها يجي زوين. غير كنحسوا بها طابت من الجهة الاولى تنقلبوها على الجهة الثانية. كيف ما كتشوفوا هي وصفه زوينة وكتوجد في اقل من 10 دقائق. بالنسبة لي انا رافقتها مع كريمة ديال الحامض اللي كنحتاجو فيها عصير ديال حامضه ونص، ونص ثاني كنديروا اللب ولا القلب ديال الحامضه مع معلقه كبيرة ديال السكر ما تكونش عامرة بزاف، ومعلقة ديال النشا. وكنحاولوا نخلطوا هذاك الخليط مزيان حتى كيبدا يتقال معنا ويعقد كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبة لهذوك الطريفات ديال الحامض راه غادي نعاودو نحيدوهم une fois كيطلقوا البنه ديالهم داك المذاق ديالهم، راه كنصفيو ديك الكريمة من هذاك الحامض اللي درنا الطريفات ديالو. شفتوا معايا كيفاش كتعقد هاد الكريمة، كتجي خطيرة، خاصكم تجربوها راه كتجي بنينه. وها هما les crêpes ديالي وجدوا، اللي بغيتو ترافقوه رافقوه بالكريمه، لا ما بغيتوش تقدروا تسقيوهم فحال هكا وكيجيو غزالين ولذاذ. جربوهم بصحة وراحة.